നഷീദ അല്ലമാന്റെ വായന. نريكم قلوب من هذا البلاء تعالوا رحمائي نبكي نريكم قلوب من هذا البلاء بلادة رائحتنا طبيعة خضرتنا بلادة رائحة نعيش فيها سلامة مع السرور جبل جليل خاف القلوب سال الدموع هلاك شديد على نعمة كثيرة يعطي لنا رب انتقلات الجمال وينض انتقلات الجمال نشكر لله نرفع ايدي ندعو الى الرحمن تعالوا رحمائي نبكي يريكم قلوب من هذا الملاء انهيارات الأرض في ساحة وادينا مطر أزيل على تلال جبالنا لما صار الماء والتراب مدعورا صرخ الناس في الظلام مخيفة يا الله يا رحمن تعجب له للحسن والمعاصي طبيعتنا زاد الخشي الإنسان متناثر الجثث زاد الخشي الإنسان متناثر الجثث تعلم على الناس نحن أخوة في الدنيا تعلم على الناس نحن أخوة في الدنيا يا أرواح المرحوم والأمان طيروا في الجنة يا أرواح المرحوم والأمان طيروا في الجنة تعالوا رحمائي نبكي نريكم قلوب من هذا البلاء وكم من أطفال لعبوا في فنائنا وكم من عيون ذرفت على خدودنا لما صار الماء والتراب مدعورا صرخ الناس في الليل مخيفة يا أسفا ويلتنا كنا نسعد ندعوكم سلامتنا زاد اللخم الإنسان فغل مع البشر زاد أخم الإنسان فغل مع البشر ندعو إلى الله نحن فقيرا عند الله ندعو إلى الله نحن فقيرا عند الله يا أبناء المفقود الرغبان طيروا في الجنة يا أبناء المفقود الرغبان طيروا في الجنة تعالوا رحمائي نبكي يريكم قلوب من
نريق قلوب من هذا البلاء. شكرا. السلام عليكم.